وين احلى حساب مقابلات؟ عندنا. وين احسن مصور؟ عندنا. وين احلى تجربه حق يوم كامل؟ عندنا. احمد، احسني للحين ما تخطيت فوز المنتخب. يا دقيقة واحدة، نطري بس. يلا ايفا. يلا. شنو شعورك وانت جاي تخسرين؟ نشوفك بالهدة. ترى انت ما تدرين انت ملعبي ترى. لا. راحت علي اللي بيطلع قدامي. خطتكم ما منها فايدة. طلعت الاخير zero kill، انا عيب علي. إيه. شو كانت التجربة؟ مينونة. من أخطر ما رأيت. طلعت مو بس معرق، فايز بكوبون انتكل. تعرفين وين بنروح الحين؟ بنروح نتعشى الحين. يلا. احمد، شنو بتطلب من المنيو؟ ما يصير انزل المنيو كله؟ نزل. شلون كانت التجربة؟ والله التجربة وايد حلوة، وايد استانسنا. خوش test drive وخوش لعب وخوش اكل. صراحة انا زعلان إن اليوم خلص بنرجع السيارة. ايش رايك نشرد وناخذ السيارة بدون ما حد يلاحظ؟ يلا. مو هناك، مو هناك، تعالي هني.